دونك هاد لا ديريفي هادي كيفاش جاتكم؟ حسبتوها جاتكم مزيان؟ وي. اوكي، نقدر نطلق كل واحد نديريفي ونقول لو الشون ها هو هذا. دونك لو الشون الكتروستاتيك شنو كومبوزونت عنده؟ غير او زد، راه هذه هي او زد سويفون كا. باينه باغيزون دو سيميتري، راه لاكس او زد راه اكس دو سيميتري ديالو. ونجي لهاد ليكسبرسيون ديالي هنا هاد عندي لا ديريفي ديال هذا بارابور ا زد، نديريفي لا فالور ابسولي. الا بغيت نديريفي لا فالور ابسولي بارابور ا زد كاع بلا ما نبقاش ندير الباساج من اي واحد لواحد، غتجيكم صعيبه. غادي تقول لي اودي لا فالور ابسولي لا ديريفي بارابور ا زد ديال لا فالور ابسولي بريم بارابور ا زد. دابا كنديريفي بارابور ا زد ماشي قبيله كانتيغراسيون على ار. لا، فاش كنقول بريم هنا بارابور ا زد ايغال هي لا راسين دو زد او كاري. اوكي بريم اشنا هي لا راسين دو اف بريم؟ فاش كندير لا راسين دو اف بريم كدير اف هي بريم. f prime sur 2 racine de f. اف هي هذه كلها راسين دو اف. اف هي زد او كاري، هي زد او كاري بريم sur 2 racine de z au carré. اشنا هذه هي 2 z sur 2. اشنا هو racine de z au carré ولا valeur absolue de z. Donc qui est égal à z sur la valeur absolue de z. Donc il a qu'un z positif égal à quoi هذا؟ il a qu'un z positif z sur z égal à 1. il a qu'un z 1 positif z sur moins z égal à moins 1. donc هنا مين جات؟ il a qu'un positif هذا يجيك واحد، هنا غيجيك هنايا واحد. اوكي افيك كاين عندي لو موان ديجا، كانت عندي لو موان هنايا. اوكي هنا ديريفي بقى لي لا ديريفي ديال لا راسين ديال هذا. دونك لا ديريفي ديال لا راسين، دونك لا راسين دو ار او كاري بلس زد او كاري بريم ايغال اشنا هي بريم ديال هذا ار او كاري بلس زد او كاري بريم. هي شنو هي؟ هي 2 z sur la 2 racine de r au carré plus z au carré qui est égal à z sur la racine de r au carré plus z au carré. متفقين؟ oui. Donc, اشنو عندي لا ديريفي انا؟ عندي لا ديريفي ديال موان لا ديريفي دو في par rapport à z. Donc le champ électrostatique égal à moins la dérivée de v par rapport à z suivant k qui est égal à moins اشنو هي لا ديريفي ديال r au carré plus الاخرى هي z sur la racine de r au carré plus z au carré moins اشنو عندي هنايا؟ moins la dérivée de la valeur absolue de z اللي هي z sur la valeur absolue de z. هذا كله suivant k. متفقين؟ Oui. اها ولكن نسيت لو بوتونسيال، نسيت واحد موان سيغما سور 2 ابسيلون 0. لو بوتونسيال نسيتها هي اللي هنايا سيغما سور 2 ابسيلون 0. متفقين؟ دونك ها انا كتبتها. ممكن نجي لهنايا ونعمل بزاد نقول اودي ايكال موان سيغما فوا زد سور 2 ابسيلون 0. لا فونكسيون بير ولا امبير؟ Pair. Impair. عندك واحد زد، عندك زد هنايا غتجيك موان زد هذا او كاري غتجيك دونك امبير. متفقين؟ هذا هو لو شون الكتروستاتيك. تقدر تكتبوا على شكل ولكن سويفون كا، ما ننساش سويفون كا. ولا كيدير لك كاين بعض لي نوتاسيون تلقاو كا هي او زد. متفقين؟ دونك الا بغيت نكتب انا هذا ممكن نكتبو هكذا ايغال اشنو عندي هاد ايغال كوا ايغال موان سيغما سور 2 ابسيلون 0 ديال زد سور لا راسين دو ار او كاري بلس زد او كاري ياك موان الا كان زد بوزيتيف زد سور زد موان 1. Moins 1. Oui. زد بوزيتيف يعني هاد الديسك اللي عندك شارجي ولو بوان جات هنايا ايغال موان سيغما سور 2 ابسيلون 0 زد سور لا راسين قولوا لي Plus 1. بلس 1 suivant كا سي زد نيجاتيف. هو كا زد وج ام جاتك لتحت هنايا. متفقين؟ هذا بار كالكول ديريكت، لا بار كالكول ابارتيغ البوتونسيال. دونك متفقين؟ قال لنا ابارتيغ البوتونسيال الكتروستاتيك كالكولي لو بوتونسيال هو الاول عاد حسب له الشون. انت الا بغيت دير او ايكال موان غراد في خصك ضروري البوتونسيال ولا لا؟ Oui. دونك الا بغيت نديرو ديريكتومون شنو غنعمل؟ ديريكتومون D sur 4 نضرب الغلاصة. وي ولكن قولوا لي لي ريزون اللي كنستخدم لي ريزون سيميتري شنو غنعمل؟ واش عقلتيو عليهم ولا؟ هنايا ديريكتومون شنو غنعمل؟ واش تعودتوا عليها ولا ما تعودتوش عليها؟
دونك ها هو هذا الديسك اللي عندكم هنايا ها هو السونتر ديالو هذا هو لاكس زد جو في شوازيغ واحد ليليمون دو سيرفاس دي اس الاول دي اس واحد دو سونتر بي واحد سيميتريك بارابور او بي 2 هاد دي اس 2 دونك اشنو قلنا دي اس 1 راه هي دي اس 2 دونك سيغما فوا دي اس 1 ستادير كو دي كيو 1 هي دي كيو 2 هاد لي دوز اليمون كيفاش عاملين هاد لي دوز اليمون هادو كيفاش عاملين سيميتريك بارابور au centre O دونك الاول il va créer quoi un champ élémentaire اوكي هاد لونغ الفا اللي عندي هنايا اوكي دقيق دونك هذا هو الدي او 1 والدي او 2 كيفاش غيكون هذا هو الدي او 2 لا سوم ديالهم هذا هو لا سوم ديالهم est porté par OZ donc نقولوا par raison de symétrie le champ électrostatique est porté par Z دابا ما عارفش انا شنو الكومبوزون ديالو علاش وحتى OZ عندي OZ راه اكس دو سيميتري de la distribution de charge اللي هو سورفاسي دونك لو champ électrostatique راه كينتمي لهذا لاكس هذا دونك سيتادير غنقول بلي لو champ دي دو او غنقول بلي le champ par raison de symétrie اشنو عندي le champ électrostatique au point de l'axe est porté par quoi Axe OZ. par l'axe OZ c'est-à-dire que D de E au point M il y a D de EZ suivant K D de X égale à D de Y égale à 0 de composantes suivant X Y et Z ونجي نحط الاخرى ديالي ونجي لهنايا صافي هذه هي المعلومه اللي عرفت بلي ريزون سيميتري ها هو هذا الديسك اللي عندكم اوكي متفقين يلا قولي شنو غنختار واحد ليليمون دو سيرفاس وي سونتر بي هاد دي اس ايغال ار دي ار فوا دي دو تيتا ار تيفاري من 0 حتى الكرون ار تيتا راه ديسك كلهم 0 دو بي متفقين elle va créer au point M un champ électrostatique M2Z, elle va créer un champ électrostatique D de E au point M. هذا لونغل هذه اللي عندكم هنا الفا. اوكي؟ وي. هذا ديستونس بي ام خليها بي ام او كاري. اوكي اشنو غنجي نعمل؟ دونك دي اس ايكال دونك دي دو او au point D de Q sur 4pi 4pi epsilon 0 PM au carré. PM au carré. Vecteur unitaire UPM qui est égal à D de EZ suivant K. Donc là باغي D de EZ فاش غنضرب فاش غندير الاسقاط K غتجيني D de Q sur 4pi epsilon 0 PM au carré UPM scalaire K. اشنو هي UPM scalaire K؟ هي cos alpha. Donc D de EZ شنو هي D de Q هي سيغما فوا DS اللي هي R DR D de θ sur 4pi epsilon 0 la distance PM au carré اشنو هي PM au carré باش نعوضها R au carré plus Z au carré. اوكي هاي نخليوها هنا كاع PM au carré la distance PM au carré اش كيساوي كوسينوس الفا كوسينوس الفا ايغال كوا كوسينوس الفا كوسينوس الفا ها لونغ الفا كوسينوس الزربه لا ديستونس هي زد كوس الفا ايغال كوا Z sur PM. Très bien. Donc, qui est égal à sigma fois R dr d de θ sur 4pi epsilon 0. اشنا هو P au carré غتجينا PM au carré غتجينا Z sur PM qui est égal à sigma R dr d de θ ok اشنو sur 4pi epsilon 0 Z sur PM à la puissance 3. متفقين؟ Donc PM à la puissance 3 égale à quoi? PM à la puissance 3
Z, Z au carré plus le rayon F À la puissance. 3 demi. C'est très bien. فهمتيها الأخرى غيتا ولا تسالي؟ لا فهمت أنا. اوكي ايغال دونك غنخلي ار هو د ار غتبقى بي ام 3 اش غتساوي بي ام 3 قلنا هو ار او كاري بلس زد او كاري على بويسونس 3 دومي متفقين وشنو هو الانتيغرال على دي تيتا هو دي دو تيتا زد علاش زد كونستونت كنفيكسي لو بوين فاش غندير الحساب ديالي دونك غيبقى لي هاد الانتيغرال دونك او دو زد ايغال كوا او دو زد ايغال à l'intégrale de d de ez هذا اشنو غتجيني الانتيغرال دي غادي دو بي مع هذا اش غتجينا هي سيغما زد سور دو ابسيلون زيرو وهذا الانتيغرال اش غنسميه نسميه الانتيغرال جي متفقين خصني نلقى هذا الانتيغرال جي كيفاش غادي نلقاه جي ايغال ا ار دي ار بحال الاخر بحال ديال قبيله غير لا بويسونس اللي مبدله لا بويسونس 3 دومي كي تيغال ا ار و ار au carré plus z au carré à la puissance moins 3 demi ياك و دي دو ار يلا كي غادي ندير له اشنو هي البريميتيف هنايا هي ار au carré plus z au carré l'intégral على دي ار بريم سور و ان دومي ولا لا وي اوكي هما حيت هذه الديريفي ديال ار au carré هي 2 ار وباش نرجع ل ار خصني نقسم على جوج اوكي كي تيغال ان دومي وشنو هي البريميتيف اللي عندي هنايا البريميتيف هي 1 اشنو هو الان في هذه الحاله هو moins 3 دومي moins 3 demi n plus 1 fois شنو هو r au carré plus z au carré moins 3 demi n plus 1 n هو الاخر مناش كيفاري الاخر من 0 ل r donc moins 3 demi plus 1 égale à quoi moins 3 demi plus 1 هي moins 1 demi وي moins 1 demi مع هذا غتمشي غتبقى لك لو موان دونك نسمع المهم. هذه هي moins 1 demi غتمشي هذه مع هذه غتبقى لك موان r au carré plus z au carré à la puissance اشنو تما moins 3 demi plus 1 هي moins 1 demi من 0 ل r دونك هي موان الا نزلت لتحت لا بويسونس اش غتولي غتولي لا غاسين اوكي اشنو هو الاخر هنايا r égale r دونك لا غاسين de r au carré plus z au carré moins la racine de z au carré وي هاد لو موان شنو غدير الا نزلتها لتحت هي لا فالور ابسولي دو زد موان راسين la valeur absolue de z moins la racine de r au carré plus z au carré دونك هذا هو باردون ماشي هكذاك نو ماشي هكذاك عطينا موان باردون درنا في واحد وكنعوضوا بالاخر موان تخرج على برا الا عوضنا غتجينا 1 sur la racine de r au carré plus z au carré moins 1 sur la valeur absolue de z لو موان الا دخلت على برا تولي بلس متفقين وي تجيك ايغال 1 sur la valeur absolue de z moins 1 sur la racine de r au carré plus z au carré متفقين هذا هو الانتيغرال جي مفهوم هذا الانتيغرال في الحساب ديالو اوكي ونجي لو الشون ديالي نجي لو الشون اوكي جو في كوبي هاد لا بارتي دونك هذا هو لو الشون سيغما سور 2 epsilon 0 باردون فوا جي دونك لو شون ايغال ا كوا هو او دو زد suivant K اشنو هو او دو زد هي سيغما sur 2 epsilon 0 fois G. اشنو هو G هو 1 sur la valeur OK 1 sur la valeur absolue de Z OK moins 1 la racine راسين ار au carré plus z au carré. de tout suivant K متفقين في هذه لابارتي هذه قلنا سيغما فوا Z sur 2 epsilon 0 متفقين هذا الاكزرسيس هذا ما فيه حتى شي اشكال ولا شي حاجه أنا مزيان. كان زد بوزيتيف الا كانت نيجاتيف كيفاش غتلقاوها دونك الا جيت لهنايا دونك فين هو لو شون هنايا صافي دونك ممكن تسيباري لي كان هنايا تقول لي ودي بلي سي زد بوزيتيف لا فالور ابسولي دو زد هي زد غتقول لي بلي دو زد
positif égale à sigma sur 2 epsilon 0 z sur la valeur absolue de z. Il y a 1 moins la racine de r au carré plus z au carré suivant k. Si z négatif, la valeur absolue de z égale à moins z, c'est-à-dire E de z égale à négatif, sigma sur 2 epsilon 0, z sur moins z. Il y a moins 1, moins z, pardon, z, sur la racine de r au carré plus z au carré suivant k. مفهوم شباب؟ Oui. واحد لو كا هنا بحال ديال الفونكسيون كاين لا ليميت على اليمين ولا ليميت على اليسار. دابا الا بغيت لو شون lorsque z tend vers 0 plus يعني ها 0 يعني الديسك يعني اترافير لا سيرفاس ديال الديسك. هاد الديسك ها هو عندكم وها زد ها لا بارتي بوزيتيف ها نيجاتيف. اشنو غتساوي الا كان زد ايكال 0 في 0 بلس غنمشي لهنايا. الا كان زد ايكال 0 غنمشي هذا غتجيني سيغما sur 2 epsilon 0 ou E de Z lorsque Z tend vers 0 moins égale à quoi? Oui, moins sigma Non, sigma sur 2 epsilon epsilon 0. 0. Ah. Donc il a pris delta E هنايا delta هنا donc ما كاينش continu. هذا différent هذا différent هذا. Donc la fonction ديال le champ le champ عنده واحد discontinuité ديالو. Donc إلا جمعت sigma sur 2 epsilon 0 moins sigma de delta E égale à sigma sur epsilon 0. متفقين؟ كنقولوا دي بلي à travers داك الديسك donc à la traversée واش فهمتوا بلي لا فونكسيون ماشي كونتينيو. Oui. à la traversée du disque le champ كيفاش داير لو شون راه سويفون كا الشون نورمال ولا طونجونسيال في هذه الحاله غنسميه شون نورمال au disque subit لاش كيخضع une discontinuité égale à sigma sur epsilon 0 اللي هي E de 0 plus moins E de 0 moins. كون كانت égale à 0 راه كونتينيو. اوكي وفاش الا بغينا نجيو نتراسيو اودي هنايا نتراسيو حنايا لو شون ها لا بارتي بوزيتيف ها لا بارتي نيجاتيف. زيرو الا كانت زيرو اش كيساوي او زيرو بلس هو سيغما سور دو ابسيلون زيرو. او زيرو موان هو موان سيغما سور دو ابسيلون زيرو. اوكي دونك كيفاش غيكون لو شون واش كرواسون فونكسيون كرواسونت ولا ديكرواسون؟ ما حدي كنبعد عليه هو كينقص كنبعد على السورس وكينقص لو شون بحال الا كنبعد على شي مغناطيس مثلا. دونك هذا هو لو شون. هو راه فونكسيون كيفاش عامله فونكسيون كيفاش عامله راه ان بير سيميتريك بارابور او سونتر وغنلقاها. دونك هذا هو الشون لي فالور ديال الشون. واحد النقطه اخرى مهمه ليا دونك كتعرفوا ترسموا نتوما الدوال شي حاجه بسيطه. دابا الا بغيت نقول لكم واحد لا غومارك ديال دونك مفهومه هذه بعدا قبل ما نزيد لا غومارك ديالي. Oui. دونك الا كان عندي بلون انفيني اشنو بلون انفيني؟ واحد لو بلون انفيني ها هو شارج يعني دو لونغور طويل بزاف. ها هو سويفون اكس عنده واحد الطول كبير سويفون ايكغيك عنده واحد الطول كبير وسويفون زد وباغي نحسب اي بوان من ليسباس باش نحسب لو شون. دونك الا بغيت ندوز من الديسك للبلون اشنو هو البلون؟ راه هو ديسك دو غيون. كيفاش داير لو غيون ديالو؟ كبير لو غيون اون فيغ لانفيني. واش متفقين؟ دونك غنقول بلي لو شون الكتروستاتيك au point M créé par le plan راه هو لا ليميت quand R tend vers l'infini ديال لو شون ديال الديسك au point M. البلون شنو الفرق بين البلون والديسك؟ هانت خو الديسك كبر لو غيون ديالو بزاف هذا هو البلون. distribution حتى هو surface chargé avec sigma ok égal à quoi égal à sigma sur 2 epsilon 0 يلا قولوا لي حتى هو راه سويفون كا الا كانت R tend vers l'infini شنو غيجيك هذا لو تيرم هذا 1 sur l'infini 0 يبقى لك غير 1 sur la valeur absolue de Z غتديك Z sur la valeur absolue de Z.
qui est égal à sigma sur 2 epsilon 0, la 15 est positif, égale à moins sigma sur 2 epsilon 0. Wesh, il dépend de z. Donc, في هذا le cas, بحال غنقولها le plan infini, ou le point جات هنايا m. في هذا le cas, بحال غنقولها le plan infini, ou le point جات هنايا. Avec sigma la positive. Donc, هذا هو le suivant cas, suivant cas. واش مفهوم هاد لابارتي هادي؟ Oui. غير الليميت، خصك تعرف غير الليميت، تلاحظ هاد لابارتي هادي مزيان وصافي. وحتى هنا راه عندك ديسكونتينيتي. ها زد، دونك الا كان زد بوزيتيف كما كديروا في الماط، زد بوزيتيف زد نيجاتيف، فين هي البوان اللي عندي فيها لاحظ؟ هي زد ايكال زيرو. دونك او ديال زيرو بلس ايكال كوا؟ سيغما سور دو ابسيلون سور دو ابسيلون زيرو. او ديال زيرو موان ايكال موان سيغما سور دو ابسيلون زيرو. الا جينا نتخصيو هذا فواحد لالور، او ديال البلون راه كونستانت ايكال سيغما سور دو ابسيلون زيرو، ماشي دايره كتغير. دونك شنو غتجيني؟ ها سيغما سور دو ابسيلون زيرو moins sigma sur 2 epsilon 0. À la partie z négatif, à la partie z positif. Discontinuité égale à quoi? Égale à sigma, sur epsilon 0. Discontinuité ديال le champ électrostatique. متفقين؟ كاين شي question في هذه la partie؟ Non. اوكي بجوجكم واضح؟ Oui, bien.